مرحبا من جميعا. مرحبا جميعا. مرحبا جميعا. وحبيت أورجيكم فطور خفيف برازيلي. بودي كيجو اسمها هيدي بودي كيجو. بودي اللي هي معناتها خبز، كيجو اللي هو الجبنة، مثل هيك عجينة. يا سلام، عجينة جواتها تشيز بريد. ايه اسمها تشيز بريد، ايه بالضبط. عجينة الجبنة جواتها بتكون جبنة، وبنحط معاها دوسي دي ليتشي، مثل كراميل، بس هي ما جاي على كراميل، هيك توفي بتحسوا طعمتها كتير طيبة مع التشيز، وأكيد with the coffee مع القهوة. Like this guys. يا سلام، عم نشيل، شايفين العفش كله هاد عم نشيله كله لحتى نقدر ناخد المقاسات بالضبط لنجرب البايك. إذا بتذكروا بأول فيديو حكيت إنه رح يصير التخت هون، وتحت التخت رح نحط بسكليت، فبدنا نشوف المقاس البسكليت لما يتوقف هون تحت التخت لوين بده يوصل التخت، عرفتوا كيف؟ فبدنا ناخد المقاس بالضبط لحتى نقدر نفصل بعدين لقدام الخشب اللي بنحتاجه والأرضية والأمور هيدي كلها. فهلأ بنحتاج بناخد المقاسات كل شي بالضبط لنعرف نطلب حتى العوازل اللي بدنا نحطها حول الفان والخشب لحتى يتفصل. هاي كل الأمور لازم تاخد المقاساتها بالضبط لنقدر نخلص وننجز. بدنا نشوف هلأ كيف ممكن نظبطها. You need help? Here, what we have to check is this. Okay. شايفين كيف المقعد وين جاية؟ Let me go out. It's hard. Yeah. Take the. Like oops. Like it's gonna be here. It's very high because we were. think? No. This one we put down. The size is here. Like the walls, huh? Here. I don't think it's very high. okay. I think it's good. Okay. No, just here. You know, we're imagining to stop the bedding here. till where? Okay. I got you. يا شايفين مو بس كمان الارتفاع، نسيت هاي النقطة. مو بس بالارتفاع بالطول، يعني لوين ممكن يوصل التخت. فإذا أخذ كمية أو مساحة كبيرة هيك بي يعني بخربط مقاسات اللي بدنا نشتغل عليها، الحمام والخزاين والمطبخ والقصص هيدي، عرفتوا كيف؟ فكمان هيدي كلها شايفين بدها حسبة كلها بالضبط، نتأكد من الأمور كلها بالضبط حتى نشوف الأولويات وكيف نقدر نشتغل عليها. I'm here don't worry. فإحنا عساس الدولاب يوصل لهون، يعني بالكتير شايفين لعند هيدي هون مثلا، بحيث انه هون راح تكون الخزانة احنا قلنا، وبيجي هون الحمام. فشايفين كيف لوين واصل تقريبا للنص، فراح ياخد من الخزانة وراح ياخد من الحمام، فراح يصير كله يتقرب لهنيك، كمان راح يعكر علينا كل القصص اللي هنيك. ما بعرف، يا اما راح يحط هيك او ينحط بالعرض، بس كمان اذا نحط بالعرض في راح يكون سيستم الكهرباء هون، راح تنحط سيستم اشياء كثيره، في علب مي كبيره خاصه، هي بشرح لكم عنها لقدام بالفيديوهات الجايه، لانه بدها تكون تفصيل وشرح اكثر، ولسه ما تعمقنا فيها صراحه. ونكمل شغلنا بعد ما أخذنا المقاسات البايك والمقاسات اللي نحتاجها لحتى يصير التخت والكراج تحت التخت. نيجي بنكمل دهان الفان من قدام محل القطع، إذا بتتذكروا اللي صار عليه تصليح وتعديل. فهلا عم نحط الدهان، تصير الفان كلها تماما مغطاية بالدهان الأبيض. نكمل ونروح على القسم الخلفي والمفكات والأقفال تبعيت الأبواب. الفان تماما مثل ما حكيت لكم إنه هي قديمة وبدها تعديل، فهلا قاعدين عم يشتغلوا عليها ويشيلوها تماما القطعة القديمة
القديمة ويزبطوا مكانها ويحطوا قطع جديدة بعد ما يشيلوها ويعدلوا الأرضية تبعية الأقفال الخاصة للفان. طبعا فعلا أخذ وقت كتير كبير. إذا راح تلاحظوا بالتايم لابس اللي حطيته حاولت اختصر قد ما فيني، بس بنفس الوقت حاولت أوريكم الكمية الجهد والوقت اللي عم نحطه حتى بهاي الشغلات البسيطة أو الأولى الصغيرة، بس هي فعلا شغلات مهمة كتير وفعلا متعبة كتير وبتاخد وقت كامل. احنا بس عم نتأكد ونصلح كل الأشياء القديمة ونعدل عليها لحتى نكون خلصنا من موضوع السيستم الفال والأبواب. حبيت أعطيكم الخلفية شو عملنا. شايفين كان في هون مثل قفل اللي هو هدول، شايفين قديم ومصدي حتى في هذا الجهات الثانية من الباب هون وفوق كله شلناه هاد. شايفين رح نرجع نضبط هون نخليه مستوي كله ونحط جديد. ومن الشغلات اللي كمان عملناها وعملها بالأصح موريسيو واشتغل عليها كمان لهذا اليوم انه نزل تحت الفان لحتى يشيك على كل القطع، اذا في قطع مصدية او قطع ما مكانها او قطع محتاجة انها تتملس بحيث انه تصير بشكل مستقيم او ما تأثر علينا وتعيقنا بالطريق بعدين. ونكون خلصنا من الأساسيات المهمة بالفان لننتقل للخطوات اللي بعدها اللي هي خطوات البناء. فمثل ما شفتوا هذا الفيديو لليوم وهذا الشغل لليوم حاولت يكون مختصر كتير وحاولت أحط لكم التايم لابس فقط لحتى تشوفوا بس الشغل اللي قضيناه والوقت اللي أخذ معنا لحتى نخلص كل هالأمور هيدي. راح تشوفوا بالفيديوهات الجاية أو بالأصح الفيديو الجاية كيف راح نبلش لأول مرة بتأسيس أو بتركيب وتأسيس الشغلات اللي راح تصير جوا الفان لحتى نبلش ببناء وعمارة الفان من الداخل. شكرا على المشاهدة، بشوفكم بالفيديوهات الجاية وانتظروا الفيديو الجاي راح يكون كتير حلو. ولا تنسوا إذا ما اشتركتوا بالقناة اشتركوا بالقناة لحتى لا تفوتكم الفيديوهات الجاية، وإذا عجبكم الفيديو كمان اعملوا لي لايك. بشوفكم على خير، بون فياج، تشاو.